مشاهدينا الكرام اينما كنتم، مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم. Cash or Splash راح تبدا دوكا. حبيت نسقسيكم، طيحوا نتوما ولا يطيح باباكم؟ Public مانيش غلط، واش راني نشوف؟ آه؟ مليح. تواملنا تواملنا. ماشي في حالة، لا لا. راهي محمد. لا سلام لا. عبد الواحد راحت. Ah bon، راك تشوف، روح روح، راك تشوف بلي انه 50 مليون راحت. هو ماشي ما اليوم. من من بكري تعوم. او عاونك او عاونك. عوامه. نطيحوا هنا. ها. نطيحوا هنا. الله يبارك، عطوني تصفيح. تحياتنا امي، وان شاء الله نربحوا المبلغ هذا غادي نديروا لك عملية وتكوني لاباس عليك ان شاء الله، ربي يشافيك ان شاء الله. Cash or Splash نهار الخميس 29 تاع العشية على الشروق تيفي.